الغضروف اللي موجود في الصورة ده مش لحد كبير في السن، ده المريضة عندها 30 سنة، والأغرب من ده كله إن هي بس كان عندها ألم في المكان ده، والألم في المكان ده بس مش بيفسر حجم الغضروف ده كله. المريضة دي كان سؤالها هو أنا العلاج الطبيعي هيفرق معايا؟ وهل لازم جراحة؟ الفكرة احنا لما بنشوف غضروف بالعنف ده وبالشكل ده، المريض ده احنا بنبص عليه على 3 مستويات. أول حاجة خالص، المريض ممكن يبقى عنده فقد الإحساس في جذر العصب المضغوط، هو مش حاسس بأي أعراض. فعشان كده فحص الإحساس مهم جدا، ولو طلع سليم ننتقل بعد كده لفحص الحركة. وفحص الحركة ده المريض ممكن يبقى عنده مشاكل في العضلات، أو ممكن يبقى عنده حتى سقوط قدم جزئي هو مش حاسس بأي حاجة، هو فاكر ان هو بيزك زكه عاديه. لكن لما بتفحص بنعرف ان فعلا اذا كان في سقوط في القدم موجود، ولا المريض ما عندوش اي مشاكل حركيه. ولما بيجتاز المستوى ده بنشوف رد فعل العصب على مستوى الركبه وعلى مستوى الانكل على حسب جذور الاعصاب المضغوطه. وده لو طلع فيه مشاكل فالمريض فعلا ممكن يبقى محتاج جراحه بشكل فوري، او المريض ممكن ننتظر عليه لو كل الحاجات دي طلعت سليمه، ويتفحص كل جلسه او جلستين، بحيث لو حصل اي تدهور او الاعراض سائت المريض لازم يخش جراحه فورا. ولو ما كانش فيه تدهور بيحصل والمريض بيتقدم جلسه بعد جلسه، فده نقدر نكمل معاه لكن بحرص شديد وحذر شديد. الاعراض ما هيش دليل على حجم المشكله على قد ما الفحص السليم للمريض ممكن يبين هو محتاج ايه بالظبط، والتوقيت مهم جدا بالنسبه لكل مريض، وكل مريض مختلف عن التاني.